تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. بارك الله فيك، ما شاء الله، سبحان الله، أحسن الجزاء. وهو
وإذا ما شاء الله سبحان الله أحسن الجزاء. والذين يبيتون لربهم سجدا الجزاء. الله وفيك.